عسلامة مرحبا بكم اليوم في اللايف متاع اليوم. الوقت زربني شوية يظهر لي. نستناكم دخلتوا عليا دونك على اللايف. واليوم السوجي متاعنا دونك سامحوني نحضر في روحي على dernière minute. سي باسكو ça va faire. اليوم اخترت باش نحكي لكم على موضوع عسلامة سندا، على موضوع يخص برشا نساء، برشا نساء أكثر من اللي نتصوروه. والحق خصني أنا سيغتان مومون، والموضوع هذايا ماهوش معناتها كي طرحت الموضوع اليوم اللي هو خاص بالنساء، راهو مش معناتها كان النساء كهو ينجموا يتفرجوا في اللايف هذايا، على خاطر كان تحبوا وقت اللي نطرحوا الموضوع متاع العلاقة في الكوبل نفهموا اللي سي تري امبورطون انه لو فيزافي معناتها لو بارتنير نتاعنا، كو سو سوا المرأة ولا الراجل اللي يبدا في سيتوياسيون انكونفورتابل يكون فاهم الوضعية باش ينجم يتعامل معاها بطريقة دونك نقولوا احنا صحيحة، بوتيتر مش صحيحة ولا مش صحيحة ما نعرفوش، خاطر كل واحد وظروفه، كل واحد وعائلته متى وكيفاش عاش. سامحوني من فما دي ميساج اون بريفي وقت اللايف ما نجمش نجاوب عليهم. Donc quand on نقول اللي c'est très important في une relation de couple ولا في une relation de معناتها de mariage، c'est très important انهم les deux parties يكونوا فاهمين بعضهم. اليوم حبيت نحكي على موضوع لو بورن اوت ماتيرنيل. ينجم يكون نشوفه من بعد اللي هو راهو ينجم يخص زاده لي بابا، ينجم يكون فما ان بورن اوت باترنيل، دونك اون بارلورا دو بورن اوت بارونتال بصفه عامه. لكن هذا معناتها الحاجه هذه تمس اكثر النساء. علاش؟ على خاطر من يكونوا قبل دي جون في، من بعد يعرسوا يكونوا اون كوبل سانز انفون، دونك الحياه تكون مسطره بطريقه معينه، et puis un jour on tombe enceinte يبدا le voyage. هو c'est un voyage magnifique. اما كما كنت اتذكر كما قلت لكم المره اللي فاتت، لو ميتير دو بارون ما فيش ميتير. نشوفوا والدينا يعملوا، نشوفوا ولاد لي بارون تاع اصحابنا كيفاش يتعاملوا معاهم، نشوفوا خوينا وعمومنا وخالاتنا معناتها لي ممبر دو لا فامي كيفاش يتعاملوا مع صغارهم. ومن بعد احنا باللي عشناه وباللي كوناه كوم كرويونس وكوم اوبجيكتيف في حياتنا، نحاولوا نكونوا ديما كتصويره نتاع لي بارون، ديما التصوير الايديال نتاع على الاقل اون مامون اللي تقوم بواجبها كيما يلزم. اما المشكله اللي في كلمه كيما يلزم، ما نعرفوش شنو اللي يلزم وما يلزمش، كل واحد عنده رايه في الموضوع. وفي كل فواياج نتاع الماتيرنيتي تبدا من الاول ساعه لا غروسيس اللي هي سي ان معجزه معناتها ربانيه، متى واحد عنده حياه في وسطه قاعده تتكون من حتى شيء، ومن بعد تبدا تكبر وتتغذى منه. دونك ديجا هرمونالمون المراه le corps de la femme change et ça affecte son humeur. Donc déjà, femme a des grossesses plus faciles que d'autres, femme a des grossesses أصعب من des grossesses أخرين، وفما حتى des grossesses précieuses معناتها اللي يخليو المرأة تكون معناتها suivie وإلا أليتي حتى الجروسيس الكل. هذه الكل راهو مش باش نقول المرأة راهي سوبر وومن نشوفوا هي قديش مسكينة يتعدى على راسها وتسخف، لا المرأة ما تسخفش بكل. ما عندي هكا القناعة اللي المرأة من أقوى الكائنات الموجودة في الحياة، مش معناتها أقوى من الراجل. راهو معناش dans une comparaison، راهو je ne suis pas dans une comparaison، الزوز لازمين لبعضنا وبلاش بعضنا ما نجموش نعيشوا. لكن المرأة عندها cette capacité à prendre beaucoup sur ses épaules، à garder beaucoup pour elle، وديما تحاول خاطر نحب ولا نكره من
مع كل حبي للرجال متاع مثلا للراجل بصفة عامة وكل احترامي ليه وتقديره كسوسوا يكون أب خو راجل ولد اللي هو ربي فضلهم الكل لكن ليماجينير كوليكتيف معناتها ليغيتاج دي جينيراسيون القدم خلقوا تصوير للمرأة اللي خلوها تستخايل اتور دايور اللي هو مطلوب منها انها تكون بارفيت في لي دومين الكل يلزمها تكون مزيانه ويلزمها تكون عاقله ويلزمها تكون متربيه ويلزمها تكون حلوفه ويلزمها تكون زعبانه ويلزمها تكون طياره ويلزمها تعرف تطيب ويلزمها تعرف تستقبل ويلزمها كي تتغشش تسكت ويلزمها تعرف كيفاش تتكلم. Donc il y a beaucoup de pression sur cette femme qui est en train de devenir maman. والعباد الكل نشوفوا معناتها بالحق الصغار نعمه من عند ربي ورزق. في نفس الوقت حتى حد ما يقول لنا اللي هي هكاكا امان مانيش نحكي على ديتاي معناتها ولاده وغروسيس معناتها غروسيس ولاده سامحوني من بعد المبعد هذاك لو شونجمون هرمونال لي نوي بلانش الصغير اللي يبكي وما يسكتش وما تفهموش شنو يحب وانت تحب وحدك والاراء متاع العباد الكل معناتها ابدا منهم الام معناتها مش معناتها كان راهو لا بيل مامون هوني كيف مانيش دون لا سيباراسيون بالنسبه ليا راهو تنجم العلاقه تكون ياسر مزيانه الا كان لي كولتور يتسامحوا مع بعضهم معناتها دي فامي اللي يصير اللي لا مامون من الاول بالنسبه ليها لا ماتيرنيتي مي سي جنه معناتها سي لو تروك اللي يحكيولها عليه واللي هذيك احسن حاجه في الحياه وحاجه ياسر مزيانه نهار سي بون طوفه لوفوري ساي ولدت وجاو الكادوات وهناو اكسيتيرا قعدت راسها راس البيبي اوكي مي كيس كي سباس لا pourquoi il pleure tout le temps ما فهمتش بيه ما نجمش نرقد ما نجمش دونك تلقاها ليه سورتو معناتها دو بلوس ان بلوس راهو لي مامون كي سون اوتونوم معناتها فما بيان سور فما دو نوفيل مامون اللي فما شكون يتلهي بيهم وقت بعد لاكوشمون معناتها فما نساء يلقاو ريحهم ليفغي الميم وحتى كان باللهوه معناتها لو ستريس اللي اسكو جو في اتر اون بون مير نجي نعمل حاجه من الاول سورتو سي سي لو بروميير بيبي العباد الكل عندهم راي في الموضوع اي بشويه ان فيت سكي فا سباسي انها المراه باش تتعب ساعه اول حاجه فيزيكمون هذه حاجه سي كيلكو شوز دينيفيتابل معناتها المراه تعطي من بدنها رضاعه سهر معناتها ما ترقدش ليكري ما عادش عندها وقت ليها بلوس سي ريسبونسابيلتي في الدار اللي لازمها تقوم معناتها بالدار نتاعها بلوس الا كان تخدم بيان سور راهو هنا لو بيرن اوت ماتيرنيل ما يخصش كان النساء اللي تخدم ان دور دو لا ميزون تنجم تكون امراه في الدار وتنجم تعمل ان بيرن اوت ماتيرنيل على خاطر جوست بدنها ما عادش ينجم. دونك اللي يصير اللي نبداو نفركسو فك ليماج دو لا مامون بارفيت يلزمني كل شيء نعملو بالكدا صغير يلزم يتلهي بيه بالكدا ولي كرويونس نتاعنا هذوكم اللي يلزمني نقوملو في الليل ما نجمش نخليه يبكي والا يلزمني نخليه يبكي وبرا عاد اكل التضارب نتاع لي فيرسيون كل واحد شنو يقولك ومن بعد كي تحل الانترنت يقولك انت تربي في صغيرك بالانترنت كما هنا جاي دغوا زاد ان سارتان مومون ا سا اي اون نو سي بلو كوا فير وتبدا بشويه التعب بالفيزيك ينجر عليه تعب ايموشنيل. اش معناتها وقت اللي نوليو تعبين فيزيكمون ناقصين النوم ماناش ناكلو بالكدا الصغير ينجم يكون صعيب معناتها فما صغار مساكن معناتها يلزمهم انا نحكي على حاله عاديه مش نحكي حتى ما وصلتش حتى نحكي على الحالات الاستثنائيه اللي نجم تكون لو بيبي مثلا مريض اللطف يا ربي معناتها ولا ماما يلزمها عندها لهوه خاصه به فما دي سيتوياسيون اللي كي سون تري ستريسونت دونك الام لا ماما تلقى روحها في الكروازمون تاع بوكو دو ريسبونسابيلتي وبرشا حاجات تستخيلهم مطلوبين منها وتولي تعمل فيهم باش ترضي ليماج نتاع روحها هي ليماج ايديال و او ميم طون ليماج اللي يستناو فيها
في اللي يستناو فيها راجلها، امها، ساب الفامي، صاحبتها. de toute façon il est clair que elle n'a pas le droit باش يكونوا عندها les yeux cernés وشعرها مشعشط وهي ماهيش لابسه بالكدا، puisque les autres mamans arrivent à tenir le coup. وين؟ في التلفزه. في التلفزه ديما لا مامان ماكيجه، وديما لا مامان بروشينغي، وديما ماكيي، والبيبي ديما محليه ساكت. ما عندناش تصويره تعطينا الحق باش نكونوا dépassés par les événements. On n'a pas le droit. Tu es une maman, tu as une responsabilité, tu as un enfant, mais tu as un mari, tu as une maison, et tu as une famille, et tu as le travail. Et وانتي هذا le cercle vicieux اللي ندخلوا فيه en tant que maman واللي ننساو فيه رواحنا. donc بشويه بشويه شنو باش يصير à cause justement de الحاجات هذوما معناتها la fatigue physique. بعد la déception par rapport للتصويره المزيانه اللي باعوها لنا للماتيرنيتي. مش معناتها الماتيرنيتي حاجه خايبه، لكن ماهيش التصويره الايديال اللي راهو حط غادي تلقى غادي، واللي راهو انا باش نكون ام سعيده ومتفرهده ومرتاحه وصغيري حط غادي تلقى غادي. on est loin de ça. donc فما cette déception par rapport à la réalité من l'image نتاع الماتيرنيتي اللي شنو قاعدين نعيشوا، وسورتو نوليو نحسوا في رواحنا اللي نعيشوا فيه مبدع. خاطر حتى حد ما يجي يقول لك جو في بيتي ان كابل ولا ما جون بو بلو ولا شعملت ولا علاش جبت صغير، حتى حد نسوتوريز دو دير سا. علاش؟ على خاطر ما يجيش انا جو سوي سوبوزي افوار كيلكو شوز دو ماجيك ويلزمني جو بروفيت منها ونحمد ربي وليت حبيبتي الكل، وسورتو يلزمني نوري التصويره اللي انا فرحانه بها واللي انا قايمه بها كيما يلزم. اكلي كيما يلزم هذيك انا تقلقني انا شخصيا مريم بالميمي. كيما يلزم شكون؟ معناتها ديما نعاودوا نرجعوا لو ريغار دي زوتر ونرجعوا لي ستاندار سوسيو واللي يجي يعطيك رايو واش بيك عملت له هكاكا واش بيك وكلته هكاكا ولا ما يجيش وما يصيرش وحتى نهار اللي انت هكا تحب تعمل شويه ايفورت اون تو رات با لازم يقولك شبيه وجهك اصفر وش بيك تعبه. دونك tout ça en plus de مثلا كيما قلت لكم التعب فيزيك اللي مثلا نحب ولا نكره، التعب فيزيك يأثر من بعد على tout ce qui est psychologique, tout ce qui est mental, et on commence progressivement à rentrer dans le burn-out. alors الحاجة اللي ماهيش باهية في البرن هو حاجة باهية ومش حاجة باهية، كيما الديبرسيون، خاطر هو نجم يهز الديبرسيون. الديبرسيون وقت اللي تتلقى فيه نشوفها كوم اون بينيديكسيون. علاش؟ على خاطر اني ديغا وقفنا لرواحنا وقلنا بون اوكي donc وقلنا اوكي on va avancer, on est dans une situation inconfortable, on ne va pas bien et on va tout faire pour avancer. Et là c'est le moment de faire le bilan de sa vie et de voir quelle place on se donne à soi باش نجمو احنا اونجير لو كوتيديان نتاعنا ولي ريسبونسابيلتي نتاعنا. دونك هذه الحاجه الباهيه. لكن الحاجه الخايبه في البرن اوت في الديبرسيون اللي هو معناتها مش فجاه واو لو برن اوت il est là, il s'installe en silence. يعني ça commence avec une petite fatigue, ça commence avec des nuits d'insomnie, ça commence avec un peu de هكا معناتها on devient un peu irritable, ما عادش نحمل شكون يكلمنا ولا يعمل لنا ريمارك، نجم يوليو عندنا وجايع في بدننا. بشويه بشويه ça s'installe et ça fait que من غير ما نفيقوا والانفيرونمون نتاعنا زاده ما يفيقش، اللي احنا on est en train de s'installer dans une situation d'épuisement maternel. ولو بارتنير نتاعنا مسكين ومش مسكين في نفس الوقت. معناتها un certain moment il est dans la capacité de faire les choses qu'une maman peut faire pour son enfant. ما ينجمش يرضع صغيره اذا كان الام ترضع فيه هي.
يحاول يعاون ولا يحاول يفهم، والا سولون لا كولتور نتاعو ما يعاونش وما يفهمش، بالنسبه ليه عادي معناتها امه جابت 7 ولا 8 ولا 10 مش باش تموت هيك باش تجيب صغير. لكن نفهموا هنايا اللي لازم نفهموه اللي l'accouchement معناتها la venue au monde d'un nouveau bébé c'est quelque chose qui peut être fatal et à la maman et au bébé. Donc l'assistance physique أنا نعاونوها فيزيكمون نكونوا حاضرين معاها مهمة جدا، واللي أهم منها c'est la reconnaissance. C'est la reconnaissance من عند العباد اللي موجودين اللي دايرين بها باش يكونوا معناتها الحاجات اللي تعملهم on les valorise. تتذكروا كي حكينا على la confiance en soi نتاع les enfants، كيف pour les mamans aussi c'est important de leur permettre de développer une confiance en elles en tant que maman. إلا كان اللي تعملوا الكل مش باهي وقد ما تعمل سي با اسي، ويخي شعلها تعمل هي نهار كامل الصغيره هاكا راقد شبيه وندر شنو اكسيتيرا، وتلقاها هي معناتها انتر لي تاش كوتيديان نتاعها اللي كانت تعملهم قبل البيبي avec le bébé اللي il sollicite l'attention و l'énergie، يولي كل شيء اللي تعمل في 4 ساعه يتعمل على 3 سوايع avec la liste des choses à faire qui s'empilent avec les responsabilités envers راجلك envers عائلتك. ما عادش تلقى روحك فضاء. et c'est ça en fait le piège من الاول بالنسبه لا maternité. ça y est نتبلنجا انا جو m'efface devant mon enfant، نعمل اللي لازم هو يتعمل الكل، و جو veille à ce que نخلي حياتي équilibrée كيما كانت. équilibrée كيما كانت معناتها قبل ما يجي البيبي. sauf que tu peux pas garder le même équilibre avec le changement des éléments de ton système. système نزيد له صغير. donc tu peux pas garder les mêmes priorités, tu peux pas garder le même rythme et tu peux pas garder les mêmes activités والا allouer le même temps aux activités اللي كنت تعملهم وقت اللي انت معك صغير، على خاطر c'est une responsabilité وعلى خاطر تحب تعدي معه وقت وتحب معناتها تكون une bonne maman pour ton enfant. donc شنو باش يصير بشويه الماما هذيا باش تبدا تتعب فيزيكمون ديجا من التعب نتاع لا غروسيس 9 شهور غروسيس اي لاكوشمون. احنا نقولوا البورن اوت احنا في تونس نسميوه قطوس النفاس، يعني لا ديبرسيون بوست بارتوم، لا ديبرسيون اللي تجي بعد الولاده. لكن علاش هوني نحب نفرق ما بيناتهم؟ خاطر لو بورن اوت ماتيرنيل راهو ينجم يجي بعد quelques jours quelques semaines quelques mois voire quelques années باش يظهر، يبدا يسانستال بشويه خاطر احنا عندنا on a cette capacité à résister. ليه je dois tenir le coup de toute façon j'ai pas le droit هكا الاخرين قايمين بالكدا و on va me juger on va me معناتها باش يقولوا عليا لي انا مش باهيه etc. et ce qui pousse